مساء الخير البنات، صحة فطوركم، واش حوالكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. مرحبا بكم في فيديو جديدة، فيديو تاع اليوم اول نهار رمضان. كيف فوتوها البنات؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا فوتوه بصحة جيدة. انا الحمد لله فوتو خفيف، نهار تاع اليوم جا خفيف على الكيف الحمد لله يا ربي. ربي قدرنا ونكملوا 30 اليوم، 30 يوم تاع رمضان كيما هكا ان شاء الله يا ربي. فيديو تاع اليوم البنات راح تكون خفيفة طريفه، راح ندير لكم وصفه شباح الصفراء وهذا مكان وشوربه. راح نعطيكم كيفاش نوجد برك مع الاخر. الشوربة كنتو تعرفوا الوصفة تاعها، شوربة تاع قسنطينه، شوربة فريك جاري. شباح الصفراء حنديرها لكم بلا لحم، وصفه تاني جديدة وخفيفة. اكو تعرفوا اللحم سنا غالي. المهم جبت لكم وصفه خفيفة خلاص تاع شباح الصفراء وتجي بنينه كيما تاع اللحم بلا لحم. هذه هي البنات، خليكم مع la vidéo. هنا البنات المقادير تاع شباح الصفراء، هاي هنا شباح الصفراء شريتها ما خدمتهاش، ما عرفت نخدمها سنا ما خدمتهاش. هذه ما ورد، هذا زوج كيسان ماء مع كاس سكر، وهنايا لوز مقشر وتحمريه هنايا قرفه ومشيوشه. نجيبو في طاوه هكا ولا حاجة، نحطو فيها الزبدة ونحمرو هذاك اللوز. من بعد نحطو كي نحمرو اللوز نحيو اللوز à côté، ومن بعد كي نخليو هذيك الزبدة نحطو فيها زوج كيسان ماء وكاس سكر ونخليوها حتى تغلي. كي تغلي نلوحو هذيك المشيمشه ونقصو في هاني حنا كاس سكر، نلوحو هذيك المشيمشه ونقصو. طبعا المشيمشه نشلوها في الماء، نخليوها ترطاب شوية تطرى. من بعد ها كي تغلي هاني لحنا القرفه ولحنا المشيمشه، ومن بعد نقصو في النار ونخليوها حتى دير هذوك الفقاعات باش نلوحو نديرو مغرف تاع ما ورد ونلوحو شباح الصفراء تاعنا. وحطيت بديت نحط الجاري قرب يدن، حطيت الجاري، حطيت الشباح الصفراء، حطيت الشي اللي كتب ربي اللي درناه وحطيته. البنات انا مانيش حنصور الطاولة. الطابله تاع رمضان. ننصحكم نتوما ثاني البنات تصوروا. انا كنت ندير غلطه، كنت نصور الماكلة، نصور الطابله تاع رمضان. الناس كاين اللي عندها كاين اللي ما عندهاش، خاصة خاوتنا في غزة مساكن. كتشوفوا الحالة تاعهم، الانسان كيما يشوف ليه يشوف لغيره. على بالي معناها انك تصوري الماكلة اللي درتيها الطابله، تصوري صح وصفه normal، تحطي الوصفة هاي كيفاه تندار، بصح تصوري الطابله complète. انا وليت ضد. هذه هي البنات la vidéo تاع اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم.